السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوسف مدريد، تحياتي لك ولكل مشتركينك. اتحداك بجيش هو 2 بيكا، 2 golem، 20 wizard. المشروبات اللي تستخدمها 1 تسريع و2 مشروبات طاقة، وتهجم على قرية من 1 إلى 10 تكون شبيهة بقريتك دون أن تستخدم الملك وبدون دعم، والنسبة اللي تجيبها 85%. وأتمنى لكم موفقية، مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي إلى كريم وجميع المشتركين. كريم تحداني تحدي أن أهجم من 1 إلى 10 شبيهة بقريتي. وهسه راح نبحث عن القرية اللي نريدها ونبحث. هاي 1، 2، 3، هاي ما تنحسب، 4، هاي 4، 5، 5، 6، 7، 8. 9، هاي 10، العفو. نهجم لها من فوق، بس إذا هجمنا لها من فوق راح تتحول إلى المراقب الجوي. فاحنا شو نسوي؟ خلينا ندبهم. شوف شلون راحوا على المراقب الجوي، راح يفلشونه، يفلشون المراقب الجوي. إذا راح يروحون راح يطبون للداخل. إذا طبوا للداخل راح يطبون للداخل. طلع لهم السكريتون، خلينا نذب ساحر من هنا ومن هنا. راح عمودي ما ينحرفون ينحرف البيكة. خلينا نفلش هاي عمود ما ينحرف البيكة، ينحرفون وما يروحون، يريدهم يطبون جوا بالداخل القرية. هسه خلينا نذب البيكة، أو لا ما خلي يفلشون هاي. نذب البيكة، إي خلينا نذبهم. لا الملك ما نذبه. هسه خلينا نذب السحرة، نروح نذب السحرة، نذبهم من هنا. إي نذبهم، خلينا نذبهم واحد من هنا واحد من هنا. هسه لا، أوه، فجرنا الساحر. هسه خلينا نذب السواحر من هنا، إي من هنا راح يطبون دولابهم ذيك الجهة أحسن. خلينا شوية شو وقت نذب الغضب. خلينا ندب الغضب، اي لا خلينا نشوف من ندب منين. اي منا، اي خلينا ندب الغضب، اي خلينا ندب الغضب هنا. بس ذبنا الغضب تحولنا، اي رائع. ان شاء الله ناخذ نسبة، اي هسه 69، 62، 63، 65، 67، 68، 70. يا رب يا رب نحصل. اي ناخذ نسبة، بس هو لو مطين الملك نستخدمه حرامات. لو نستخدم الملك كان اخذنا نسبة قوية، بس لا يموتون، لا ماتوا. تيسلا قوية تأثر، لا لا حرامات. 78، 78، شوف هاي طلعت لي 78، 78. رب الحظ، وقت ما ظل، وقت ما ظل حرامات. يلا شو نسوي؟ شوف اخر دقيقة الا هو وحده يخرج، ما طفي الفيديو الا هو يخرج. ما خسارة ما فزنا، بس يلا شو نسوي. تحياتي يا كريم، ان شاء الله تتوفق وتهجم وتقدر تسقط القرية وتاخذ نسبة 70. التحدي اعطيتك اياه. يلا باي شباب.